طبعا هواية بمواقع التواصل يسألوني، يقولون لي نريد نشوف بنتك كاتي، يعني هاي اللي هي كانت ببطني ذبيتوا عليها مصايب الدنيا كلها، هاي شلون اذا راح اطلعها بمواقع التواصل؟ اول ما جت للدنيا جتي نزلت طفلة كلش حلوة، بيضة مثل الكيكة، فدخلت لي وحدة عينها ليزر، هي أصلية ليزر، كان نقول هاي الطفلة شقد حلوة. اي ورا ساعة والله الطفل أول ما ينزل الدنيا يصير عنده أظافر، يطلع أكو طفل عنده أظافر، هي نزلت ما شاء الله أظافرها طوال، فهاي المنطقة جوا عينها ما هاي المنطقة جوا عينها ضربتها. شوف هسه راح اشوفكم ولازم اسوي العملية. قولوا شلونكم؟ شلونكم؟ قولوا اني كاتي. شو اسمك انتي؟ شو اسمك؟ ها؟ وين ماما؟ وين ماما؟ ماما توتا وين؟ اعطيني شبس، يلا اعطيني شبس، اعطيني، يلا قولي لهم هاي بوسه بوسه، يلا بوسيهم بوسيهم بوسيهم، بعد بعد بوسه، يلا بوسيني اني، بوسيني دول الله. فهاي كتكوتة حبيبة ماما، هاي كتكوتة. قولي لهم، قولي لهم انتم ليش تريدون ماما تموت؟ ها؟ تريدون ماما تموت؟ كاتي كاتي، قول لهم انتم ليش تفشرون على ماما، تحجون على شرف ماما، تفشرون عليها، تقولون لها ان شاء الله احنا نجي نكتلك، ليش تغلطون على ماما؟ ماما شو مسويت لكم؟ مو عيب؟ مو حرام عليكم؟ والله يذبكم بالنار، تفشرون على الناس. ماما هذول الله يذبهم بالنار لو وين يذبهم ذولا؟ ها؟ هذولا قولي لهم تريدون ماما تموت حتى انا ابقى يتيمة؟ يريدون تموتين؟ اي يريدوني اموت؟ اسم الله اسم الله، من امري على امرك. هاي كتكوتة بنتي، وان شاء الله الله اذا كاتب لي يعطيني طولة العمر حتى يتربون هي واختها بجالي، حبيبات مهمة. هسه شفتوها كاتي؟ يلا ان شاء الله عمليتها اسبوع الاخ، بس اللي يحبني يدعي لها. يلا ماما قول لهم bye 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 bye، يلا بعد بعد بوسه بوسه بوسه. أوي.